السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زين يا رب. اول شيء قبل ابدا الفيديو، هاي احلى تعليقين اللي انكتبن بالفيديو اللي قبل هذا، واللي يحب يطلع تعليقه بالفيديو الجاي يكتب تعليق حلو على هذا الفيديو، وان شاء الله اطلع تعليقه. اليوم الفيديو عن تعليم بعض الكلمات في الغريبة باللهجة العراقية. هسه بعضكم يقول: عبود، احنا قابل شنو مو عراقيين؟ لا يابا، عراقيين وعلى راسي وتعرفون كل الكلمات، بس اكو بعضكم مو عراقيين يتابعوني وبعضكم عراقيين وما يعرفوها. وان شاء الله يعجبكم الفيديو يا رب. اول كلمة ويانا كلمة خنفشاري. كلمة معناتها يعني يخبل او ماكو مثله ابد، ما تلقى ابد ابد. ثاني كلمة سچاچ. المن تنقال؟ تنقال لذول الشطار اللي حياتهم كلها كتب، اللي يقعدون دائما اول رحلة، هم ذول السچاچين. ثالث كلمة، كلمة زاحف. هاي الزاحف المن تنقال؟ تنقال ذول الولد اللي يركضون ورا البنات ويشمرون ارقام للبنات، او ذول يريد بس اي بنية يشوفها يتلوق لها، فيصيحوا له زاحف. رابع كلمة، كلمة حشاش. الحشاش المن تنقال؟ تنقال الذولة اللي يقولون نكت هواي وتضحك، او اي شي يسووه قبالك وانت لا اراديا تضحك، فيصيحونهم حشاشين. خامس كلمة، كلمة فطير. هاي كلمة فطير المن تنقال؟ تنقال الذول الناس اللي يضحكون 24 ساعة، او شو يسوي له يضحكون، او بس هيك تطخه ويوقع، هم ذول الفطيرين. الكلمة السادسة والكلمة الأخيرة هي هاي كلمة مسودن. كلمة مسودن المن تنقال؟ تنقال لذول المخابيل اللي ما عندهم عقل، فيقولوا له او هذا الخبل، يعني تسوي له، تقول له روح سوي هيجي، يروح يسوي له غير شيء، يقول له: بابا، انت شبيك مسودن؟ لهنا شباب بنات انتهى الفيديو. يا رب عجبكم ان شاء الله، واسف اذا الفيديو مو كلش زين او الانتاج مالته مو زين، وان شاء الله احسن فيديوهات اكثر واكثر يا رب. ولا تنسون ال like والاشتراك، هذا الزر الاحمر دوس عليه ووصلنا لل100 مشترك. وان شاء الله عجبكم الفيديو يا رب، وكان وياكم عبود النعيم، قناة عبود TV.